It's Lamsa Playtime. لمسة. مرحبا، جاهزين نلعب لعبة جديدة؟ بس أول بدي أقولكم أي اللعبة هي. اسمها أريد أن أنام. هي شوي صعبة بس أنا حورجيكم كيف تلعبه. أريد أن أنام. في أحد الأحياء السكنية. هذا البوليس عشان في حفلة كل واحد بيجي عليه. في واحد بنام فالبوليس بده يجي. راقب وتذكر نوافذ الأشخاص المزعجين. وتذكر. راقب وتذكر. اعثر عليهم. أحسنت. راقب وتذكر. اعثر عليهم. أحسنت. حنعمل شي تاني. حنوعيها بس قربنا. راقب وتذكر. اعثر عليهم. راقب وتذكر. اعثر عليهم. أحسنت. هلا حنروح على النيو هاوس اليوم. يلا جاهزين؟ أخذ. عمل رائع. أخذه. بنقدر نروح هلا. راقب وتذكر. اعثر عليهم. أحسنت. قربنا راقب نروح. وتذكر. اعثر عليهم. أحسنت. حنروح هلا. حنفوز. عمل رائع. هلا حتصير أصعب وأصعب. راقب
راقب وتذكر. اعثر عليهم. راقب وتذكر. اعثر عليهم. راقب وتذكر. بس الأزرق أوكي. اعثر عليهم. أحسنت. فزنا. وهلا انتوا دوركم تلعبوها ويلا باي باي.